السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا يعني هاد كلينطومون ديال لي ليد. حنا شحال عندنا من ليد؟ عندنا ثلاثة لي ليد، ثلاثة وثلاثة وثلاثة وثلاثة، كل وحدين بوحدهم. هنا الموان ديالهم وهنا البلوس ديالهم. هما دابا يعني هنا ما نسينا هادي. هنا عندنا شحال من سميتها من بي سي 547 ترانزستور. عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. هنا الإيميتور وهنا لا باز، وهنايا الكوليكتور ديال الترانزستور بحال بحال. شحال عندنا من ريزيستونس مقاومة؟ 5.6 اوم، 5.6 اوم، 5.6 كيلو اوم، 5.6 كل يوم، 5.6 كل يوم بحال بحال، 5.6 كيلو اوم، 5.6 كيلو اوم، 5.6 كيلو اوم. هنا لا، هنا خليت هذه من المونتاج 330 اوم. هنايا ريزيستونس. هنايا عندنا هادو 330 اوم تحتانيين، شتيهم 330 اوم، 300 بحال بحال، 330 اوم، 330 اوم، 330 اوم، 330 اوم. فهمتي؟ هنايا هاد الكاباسيتور فيها 100 ميكرو فاراد 25 فولت، 100 ميكرو فاراد 25 فولت، 100 ميكرو فاراد 25 فولت، 100 ميكرو فاراد 25، 100 ميكرو فاراد 25. هنا عندنا الباتري في دي سي 12 فولت. غنبداو دابا على بركة الله. هنا عندنا البليس ديال 12 فولت 12 فولت غيمشي وغيجي لهنا لهاد هذا سميتو، غيجي لهنا مع هاد مع هاد الخيط هذا، شتيه كحل، وغيجي من هنا غتبع مع الخيط الكحل اللي هو هذا. غيجي ريزيستونس هادي وهادي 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 وهادي، ياك. من هنا عاوتاني غيجي لهاد ريزيستونس هادي، وغيجي هاد ريزيستونس هادي، وغيجي لهاد ريزيستونس هادي، وغيجي لهاد ريزيستونس هادي، كلهم غيجي لهاد ريزيستونس هادي. تبعو معايا مزيان. يعني غيجي ريزيستونس من هنا، من هنا هاد ريزيستونس الاولى اللي جاي هادي الاولى، شتاها هاهي، شتاها غتجي مع الموان ديال هاد الكوندنساتور، من هنا مع لا باز ديال بي سي 75. وهادي حتى هي شتاها، هادي جات مع الريزيستونس، غتخرج من هنا غتجي مع الموان ديال هاد الريزيستونس، وغتجي مع لا باز ديال الترانزستور. وهادي كاع هي حتى هي غتجي مع لا باز ديال الترانزستور، غتجي مع الموان ديال المكتف. وهادي اللي جات من هنايا غتخرج من الريزيستونس، غتمشي مع لا باز وغتمشي مع الموان ديال المكتف. هادي كذلك تمشي مع ريزيستونس وتمشي مع لا باز ديال المكتف، ومع مع الموان ديال المكتف ديال الكوندنساتور. دابا هنا عرفنا. هنايا هاد الريزيستونس اللي جا لها الخيط بحال هكا من هنا، وجا لهادي، غيدخل من هادي ويخرج من هنا، يمشي مع البيس ديال مع الكوندنساتور. ومن هنايا غيمشي مع الكوليكتور، ومن هنا غيمشي لهاش البليس ديال لا ليد. هما دابا عاوتاني من هنا دخل هاد الريزيستونس، وغيمشي مع الكوليكتور، وغيجي مع البليس ديال هاد الكوندنساتور، غيمشي مع البليس ديال هاد لي ليد، البليس ديالهم. عاوتاني هنا نفس العملية، كوليكتور مع البليس ديال المكتف، وغيجي من هنا وغيمشي مع البليس ديال لي ليد. هنا كذلك غيمشي من هاد الريزيستونس، غيخرج غيمشي للبليس ديال هاد المكتف، وغيمشي مع الكوليكتور، ومن البليس ديال المكتف غيمشي البليس ديال هاد لا ليد. هنايا بلاتي، هنايا الموان غيجي من هنايا 0 فولت، الباب الخضر تبع معايا،
وغيجي وغيمشي للموان ديال هاد لا ليد الاولى. ها انت تبعو معايا، راه 0 فولت. ها انت غيمشي ليدات بثلاثة، وغيجي غيمشي لهاد الموان ديال هاد الليد اللي هادي بثلاثة، غيمشي للموان ديال هاد الليدات كامل بثلاثة اللي هو 0 فولت. هاد الموان ديال هاد الليدات هادو، وغيمشي للموان ديال هاد الليدات اللي هادو كامل، وغيجي وغيمشي من هنايا الإيميتور هذا، وغيمشي الإيميتور الثاني والثالث والرابع والخامس. فهمتي؟ ها هو شتيه هنا، راه زائد ناقص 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 زائد ناقص، يعني ديما كتخالفهم. ومن هنا غيخرج واحد الخيط من هاد البليس ديال هاد المكتف، وغيمشي من هنايا وغيجي شتيه مع هاد ريزيستونس كامله، وغيمشي مع هاد ريزيستونس بحال هكا اللي شرحناهم قبيله كامله اللي هو هذا ها هو، وغيعطي لهاد سميتو من هنايا، وغيعطي لهادي من هنايا، وغيعطي لهادي من هنا، وغيعطي لهادي من هنايا، وغيعطي لهادي من هنا. هما دابا هنا عرفنا الشرح ديال هاد سميتو. هنايا انا نشرح لكم هادي كيفاش ديرها. هنا بليس ديال الليد، كتجيب البليس هنا ديال الليد، وكتجيب الموان ديال الليد. البليس ديال الليد، موان ديال الليد، بليس ديال الليد، موان ديال الليد، يعني هنا ثلاثة. عاوتاني هنا كتجيب البليس ديال الليد، الموان ديال الليد، بليس ديال الليد، موان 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 ديال الليد، بليس ديالها الموان ديالها، بليس ديالها الموان ديالها، بليس الموان، البليس الموان، بليس الموان، البليس موان. هما دابا دونك يعني هذه كانت واحد سميتها واحد الشيما يعني ديال هاد سميتها ديال هاد السيكوريتي كلينطومون دي ليد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، كنا نعمل وانتم بخير.